ارجع بقول لك لهون. جمال نزلها عن الستيج، ما بدي اياها تطلع تصور المجله. ما بقدر نزلها. نزلها ماشي، انا بنزلها. لا ما بتقدري تنزليها، امي بدها تصور معنا. عم لك نزلها. خلاص. امي روحي اقعدي مع اخواتي. ماما امي سمعتي شو قلت لك؟ روحي اقعدي مع اخواتي. يا جماعة أنا بدي بيع أمي. في حدا بيشتري؟ حبايب يا ضنايا انت وكل امالي ومنايا انت. يا احلى غنوة في دنيا حلوة غنت معايا وجمال. يلا غمد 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 ماما، غمد غمد يا روحي يا جمال غمد. شو؟ ما في حدا بيشتري؟ أنا بدي بيع على أمي. يا حبيبي يا عمري، على ما يبدو ما حدا بده يشتري. يا جماعة بقدم لكم أمي. أم جمال، الإنسانة البسيطة اللي تعبت وكافحت لحتى صرت مهندس وحبتني يارا بنت الأكابر. أمي اللي ما بدي حدا يشتريها. باركي لي أمي، أنا بشتريكي. يا عمري مين اللي قدر مثلي يمشي مثل دمي؟ مين اللي عرف صار